السلام عليكم. message اليوم جلول briquage، وباش تخدم briquage في جهنم ان شاء الله. باهي، فيديو متفرجتش فيه خاطر نعرف منطقك عدم ونعرف مستواك منحط اكثر من الانحطاط بستة محطات. لا علينا، حابب نقولك ونبشرك، ما نقولوش حفرت قبرك بيدك، خاطرك ماكش باش تدفن في قبر، خاطرك ماكش باش تدفن في قبر. يعني انت ماكش كيف العباد، انسان باش يموت ويتدفن في قبر، لا، انت باش تمشي اجزاء مجزأة، واضح؟ وباش تتفرت على الكلاب، حاشاك، حاشا اللي يسمعوا، انت ما حاشاكش، وباش تاكلك الكلاب. باهي، نبشرك يا سيدي اللي الرجال والجدعان جايينك، جايينك من ايطاليا، جايينك من فرنسا، الكل باش يهبطولك وين انت، جايينك من المانيا، جايينك من سويسرا، جايينك من l'Europe الكل. باهي، جايينك الزبرات، وجايينك اللي يصليو، وجايينك الفزعاك، وجايينك السلفيين، وجايينك اللي تحب انت في مخك، d'accord؟ على خاطر التونسي تمسوا في كل شيء، تمسوا في كل شيء التونسي، الا ثلاثة حاجات: دينه وعرضه وبلاده. باهي، انت وصلت توا للحاجة الأولى، أخطر حاجة عند التونسي اللي هي دينه، اللي هي محطوطة في المرتبة الأولى. باهي، يعني نبشرك يا جلال بريكاجي، برا شوف حفرة وين تردم روحك، على الأقل اكرم روحك واعمل قبر لروحك خير، كي تموت موت في قبر، d'accord؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.